إخواني وأخواتي، صباح الخير من بروكسل. نحن الآن أمام الجامعة كامبوس دو بلان. هذه جامعة أخرى غادي نشوفوا إن شاء الله معكم شنو كاينة في هاد الجامعة هادي. شمن جامعات كاينين هنايا، غادي نشوفوا إن شاء الله الجامعات كاملين اللي كاينين هنايا. الناس اللي خصهم يقراو في بلجيكا غادي نشوفوا إن شاء الله جميع الجامعات اللي كاينين هنايا. نتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير، وابقوا معنا. هادو اتجاهات دا سونتر بي اف سي، سونتر انفورماتيك. وهذا عندنا هنايا جميع الاتجاهات السكرتارية. سيونتيفيك توت ديريكسيون. نادي لولبي، جامعة لولبي، هذا الفرع الكبير ديال لولبي كامبوس. فوالا توت ديريكسيون. غادي نشوفو هنا ان شاء الله شنو كاينه في هاد البلاصه هادي. فوالا اخواني واخواتي، لا بلان كامبوس دو لا بلان. هنايا غادي نتكلموا على الخطر ديالنا، لان كاينين الطلبه كيدوزو من جهه اخرى. مكاينش الطلبه بزاف لان دابا مع الكونفينمون. هادي باطمه تابعه للكامبوس، باطمه ديال لو بي اف سي ديال انفورماتيك. هاد البلاصه هادي سي ان كومبلكس يونيفرسيتير. المساحه ديالو 45 هكتار، مساحه ديالو 45 هكتار. C'est un ancien plein de manœuvres، يعني
كانوا في البداية ديال 1900، في البداية ديال التأسيس ديال هذا البلان هذا كانت سنة 1875. يعني كان من بعد رجع منطقة ديال المناورات العسكرية ديال الألمان في بداية الحرب العالمية الأولى. يعني كانوا بزاف ديال لي كازيرن ميليتير كيتواجدوا هنايا قبل ما يتحولوا يعني مؤسسات تابعين وزارة التعليم ديال الدولة. يعني في البداية ديال 1970، في بداية 1970 الجامعات إلى بري بلاس. Ils ont pris place et les militaires se sont retirés petit à petit. يعني العسكر بداو كينسحبوا من هاد، يعني كيخليو المباني، بالإضافة إلى المباني اللي كانوا هنايا عسكريين تابعين العسكر، كانوا كيقوموا بهم في المناورات إلى غير ذلك. كانوا كذلك الحرس الدرك الملكي كانوا كيتواجدوا هنايا في هاد البلاصة هادي. غادي نمشيو نبدلو الاتجاه هنايا نشوفو شنو كاين في جهة أخرى، لأن هاد الموضوع هذا ما كيظهر لنا فيه والو. نشوفو هنايا شنو كاين. هذا مرفأ ديال الدراجات الهوائية. عنده جميع الاتجاهات ديال الجامعة. عنده مرفأ ديال الدراجات، هادوك لي بلان، كاين لي كود، كاين منازل. يعني هذا خاص كاينين 3 ديال الجامعات رئيسيين. فوالا، كاين 3 ديال الجامعات الرئيسيين، وكاين التباقي هادو اللي كيدوروا الذين اللي كيحيطوا بالجامعة هنايا تقريبا كلهم مساكن ديال الطلبة. يمكن لك تجي تكري هنايا بيت اولا ابارتومون، اولا يعني الأثمنة ديال لي زابارتومون هنايا تتراوح بين 500، يعني ابارتومون صغيرة الثمن ديالها 590 اورو، 590 اورو. وهي المساحة ديالها يعني صغيرة، ماشي يعني بيت فيه كوزينة، بتي لابابو و تواليت صغير. فوالا، هادو السكنات كاملين ديال الطلبة، حي جامعي. هادو عاوتاني اللي كنشوفو امامنا هنايا، هادو عاوتاني منازل خاصين بالطلبة، منازل تكرى للطلبة الراغبين في
سكنهن. بالنسبة لجامعة إخواني أخواتي، كاين هنايا فاكولتي دي سيونس، كاين 3 ديال الجامعات الرئيسيين. كاين فاكولتي دي سيونس، كاينه فاكولتي دو فارماسي et le musée des plantes médicinales. Musée des plantes médicinales et de la pharmacie. كاين كذلك إكسبيريمونتاريموس، كاين مقر كبير ديال التجارب دو فيزيك اي دو شيمي. يعني كاينين 3 ديال الجامعات الرئيسيين: فاكولتي دو سيونس، فاكولتي دو فارماسي اي لو موزي دي بلونت ميديسينال اي دو لا فارماسي. وكاين إكسبيريمونتاريموس دو فيزيك اي دو شيمي، يعني محل تجارب ديال الفيزيك اي دو شيمي. هاد البلاصة هادي اخواني اخواتي بالاضافة الى ذلك انتم كتشوفوا كاين باركينغ ديال بالإضافة إلى أن المساحة ديالها تتعدى، يعني مساحة شاسعة جدا، تتعدى 45 هكتار.
كاين هنا مرفأ للسيارات، هذا واحد من مرفأ ديال من مرافق السيارات كاينين هنايا. هذا اتجاه ديال فيزيك ماتيماتيك، هانتوما كتشوفوا هنايا ليفغيزون. هانتو واش كتظهر لكم، فوالا فيزيك ماتيماتيك. هذا مرفأ ديال الطوموبيلات. وبالإضافة إلى ذلك هنايا هاد البلاصة هادي جات قبل، كانت يعني خارج المدينة، ولكن دابا التواجد ديالها بين بلديتين كبيرتين هي إتربيك وبلدية إكسل. يعني الناس اللي كيعرفوا بروكسل هنايا مزيان، كاينة بلدية إتربيك، بلدية إكسل، يوجد مجموعة ديال المواصلات. كاينين واحد العديد ديال المواصلات، يعني من جميع أي جهة كنت في بروكسل، يعني سهولة الوصول. كاينة المترو، هنا غادي نوريها لكم في آخر الفيديو. إلا بقيتو معنا غادي نوريها لكم في آخر الفيديو. كاين المترو هنايا، كاينة تران القطار. هادو كاملين اللي كتشوفوا، يعني المساحات ديالو هي كبيرة بزاف. انا كنوريكم دابا غير اللي نقدروا نشوفوا اللي حدايا هنايا، ولكن هو المساحة ديالو يعني شاسعة. كاينة كذلك المترو، كاين القطار، وكاين الدراجات اللي كيبغيو. كاين مرفأ كبير ديال الدراجات الهوائية. كاين مرافق ديال اللي عندهم اللي كيجيو بالفيلو. كاينين مرافق موجودين ديال البشكليتات ديال لي فيلو. هلا اخواني اخواتي، هذا كل ما يخص. غادي نمشيو نحل البلاصه نوريكم المترو. فيه كاين المترو، فيه كاين الموطع ديال التران، فيه كيغوز التران. وهاد البلاصه هادي من اكبر يعني الجامعات، من اكبر يعني بما ان المساحه ديالو كبيره، هادي اكبر اللي كاينه هنايا في بروكسل. هذه اكبر جامعه اللي كاينه هنايا في بروكسل، يعني مساحه تواجد ديال 3 ديال الجامعات كبار، بالاضافه الى الموزي دي ميديسينال، موزي دي بلونت. يعني هادو 3 بالاضافه الى المركز الرئيسي ديال انفورماتيك. هذا مرفأ السيارات هنايا كتشوفوا، مرفأ الدراجات الهوائية. هادو فوهم اوديتوار ريستو، يعني الريستورا ديال الجامعة. هذا فيزيك اي ماتيماتيك، فيزيك ماتيماتيك. وهذا اتجاه ديال الموزي، سكرتاريا موزي. ده مرفأ ديال الدراجات الهوائية. اتجاهات أخرى كيف ما قلت لكم. هنا إخواني أخواتي، هنا كاينة أكبر يعني السونتر، المقر الرئيسي ديال المدارس ديال الانفورماتيك. هذا المرفأ كما كتشوفوا هنايا كبير.
وهذه الخريطة ديال الكامبوس، هذه خريطة ديال الكامبوس دو لا بلان، ديال الخريطة ديال للبي Université libre de Bruxelles. يعني الطلبة الجدد اللي بغاو يجيو يقراو هنايا، يعني 3 ديال الجامعات كبارين، يعني مختصين، يعني من أكبر الجامعات في أوروبا. وكاينين بزاف ديال المدارس هنايا كيف ما كتشوف هنايا، إيكول أوروبيان، كاينة هنايا فوغوم، أين هي هاديك، باركينغ، فوالا إيكول أوروبيان كما كتشوفوها هنايا. فوالا يعني كيف ما قلت لكم يا إخواني أخواتي، هاد البلاصة هادي موجودة بين يعني موجودة بين في السونتر ديال بين بلديتين، بين جوج ديال البلديات كبارين، ووسائل النقل متوفرة جدا. يعني الطلبة اللي بغاو يجيو يقراو هنايا يعني من مختلف أنحاء العالم، مغاربة والإخوان العرب، ويعني هذه من أفضل الجامعات اللي كاينين هنايا في بروكسل. ولا يا اخواني واخواتي، احنا رجعنا مجددا نشوفوا هذا اللي قلت لكم. هذا كاين المترو هنايا، المدينة الجامعية، المدينة الجامعية خليناها في هذا الاتجاه، هذا هي هذه اللي هنايا، هي هذه اللي كاينه هنايا. وهذه هنايا كاينه المترو، كاينه في الاتجاه هذا، كاينه هذا المترو هذا اللي بالزرق، يعني كاين المترو بالإضافة إلى مرفأ السيارات اللي شفنا. وكاينه هذا السكك الحديدية اللي كتربط بين جميع المدن البلجيكية وبروكسل. يعني وكاين المترو، هذا المترو اللي كتشوفوا أمامكم هنايا، هذا المترو.
هذا المترو اللي داز دابا. بجانب المترو كاينه القطارات، هادو القطارات اللي كيربطوا بين، كما قلت لكم، بين بروكسل وجميع الاتجاهات في بلجيكا. يعني واخا الا كنتي كتسكن في وافر ولا شارلغوا اولا شي مدينه ولا بتي فيلاج خارج بروكسل، مثلا الا ما جبرتيش شي السكنه هنايا ولا شي حاجه، السكنه هنا غاليه شويه، تقدر تجبر عفوا، يعني تقدر تجبر سكنة رخيصة خارج بروكسل بشي ثمن مناسب، وتشبر الترن وتجي تقرا هنايا. يعني الا ما لقيتيش السكنة داخل الجامعة، داخل بلان، تقدر تسكن في منطقة خارج الجامعة، وتشبر تران ولا اي وسيلة ديال المواصلات في، يعني في اقصى حد نص ساعة اقصى مسافة 45 دقيقة انت في الجامعة في الصباح فيما كنت ساكن. وهذا اللي كتشوفوا امامكم هنايا، هذا المقر، يعني السونتر ديال المتروس، المركز الرئيسي ديال المتروس، البيروس الرئيسية هادي. وهذه كاينه اللي كتشوفوا هنايا، كاينه ديجا واحد بوس اللي كيجي باستمرار من هنايا، اللي هو رقم 71. هذا البوس هذا هو غادي ينطلق، والمترو كاينه تحت، هنايا. هذا اخواني اخواتي، لا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه يمكن تعملوه لي في التعليق. في وأقول لكم إلى فيديو قادم إن شاء الله. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير، وإلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.